سبحان الله، هو من البيوت السود بس ملبس. تذكرون بالسبعينات طلع الحجر الاردني. الله، شوفوا بيوت كيفان القديمة، قطعه واحد. حلو حلو. هذا المنور، ومنور صغير اول. شوف البيوت اول. سبحان الله، زمان. خلوا الباب كمان صغير. اي والله، هجرت هالبيوت. أيوة. ما شاء الله احنا بالكويت عز. أيوة. ما شاء الله، بلاد ثانية تقعد سنين وبنين.